السلام عليكم لا جونيس، كي راكم دايرين؟ صافا، على بالي بلي راكم تخي بيان. دروك غادي نروحو لا تروازيام كيسيون. قالك غادي تحوس على لا كولون دون لي زيليمون دون لا سوم دي زيليمون اي ماكسيمال، وتحوس على لا كولون دون لا سوم دي زيليمون اي مينيمال ودير بيرميتاسيون بيناتهم. سي بون. كيما هنا لا كولون و لا سوم اي مينيمال هي 6، la somme, la colonne dans la somme des éléments est maximale هي 9. بعدا نديرو permutation بيناتهم. كي نديرو هنا ما قبل كاع ما نحسبو غادي نفرضو بلي لا بروميير كولون هي لا somme تاعها اي ماكسيمال، ونبدو اشاك ونقعدو نتمشو اشاك فوا نحسبو لا somme دو لا كولون سويفونت. الا لقيناها كبيرة عليها دونك الماكسيموم غادي يتبدل، ولا لقيناها صغير عليها نزيدو لا سويت. لقينا هادي كبير عليها الماكسيموم يتبدل اوتوماتيكمون لانديس دون لا سوم، لانديس دو لا كولون دون لا سوم دي زيليمون اي ماكسيمال غادي يتبدل. سي بون. هذا هو لو برينسيپ. غادي نخدمو بلو ميم بروغرام تاعنا. هنايا درنا لا ليكتور تاع لا ماتريس. من بعد شا غادي نديرو؟ هادو غادي كاع نقلعوهم. سي بون. هادو غادي كاع نقلعو. صاي درنا لا ليكتور منا تاع لا ماتريس. بعد اش قلنا غادي نفرضو بلي انديس تاع لا كولون ماكس قلنا بلي زيرو. سي بون. اوتوماتيكمون لا سوم ماكس شكون هي؟ هي لا somme تاع لا بروميير كولون. لا somme تاع لا بروميير كولون غادي نخدموها بلا somme دو كولون. somme كولون. لا somme تاع لا بروميير كولون دونك غادي نمدو له لا ماتريس، غادي نمدو له لانديس دو لا كولون. لا بروميير كولون شكون هي؟ زيرو، و لو نومبر ديليمون ان. سي بون. من بعد غادي نبدو اشاك فوا نديرو باركور تاع لي كولون. سي بون. فرضنا بلي لا بروميير كولون هي لا سوم تاعها ماكسيمال، دروك غادي نروحو لا دوزيام كولون، من بعد نروحو تروازيام كولون، من بعد كاتريام كولون. شاك فوا نحسبو لا سوم. الا كانت كبيرة على اللي قبلها دونك اوتوماتيكمون لانديس تاع الماكسيموم يتبدل. دونك لا دوزيام تروازيام كاتريام. هنا شويه غادي يتبدل هنايا، شويه غادي يتبدل هنايا. فور جي غادي يتبدل، غادي يبدا من لا بروميير كولون جي جوسكا لا ديرنيير كولون اللي هي ام جي بلس بلس. سي بون. شاك فوا شا غادي نديرو؟ شاك فوا غادي نحسبو لا سوم تاع لا كولون. شكون يحسب لنا لا سوم دي كولون؟ عندنا لا فونكسيون سوم كولون. سوم كولون شنو نعطوها لا ماتريس. لا سوم تاع لا كولون شنو نعطوها لانديس تاع لا كولون. رانا في لا كولون جي، رانا في الان لو نومبر ديليمون ان. غادي نسميها باغ اكزومبل انت 100. سي بون. حسبنا لا سوم تاع لا كولون سويفونت. الماكسيموم وين تيتبدل مين نلقى اون فالور كبيرة عليه. دونك اف هادي سوم ماكس لقات اون فالور كبيرة عليها، لقات لا الا كانت انفيريور من لا سوم هادي دونك شوي غادي يتبدل. لا سوم ماكسيمال غادي تدي 100 اوتوماتيكمون شكون غادي يتبدل؟ لانديس دو ماكس ايغال غادي يدي جي. سي بون. هنايا فرضنا بلي لا سوم تاع هاد لا بروميير كولون هو ماكسيموم. بعد حسبنا الزوجة. من حسبنا الزوجة لقينا لا سوم كبيرة على
ليليمون اللي كان مقبلها. الانديس تاع هاد لا كولون هو 1. دونك الجيرة في الان حسبنا لا صوم، هاي لا صوم حسبناها بالجيرة في الان لقيناها كبيرة على لا صوم، دونك اوتوماتيكمون لا صوم ماكسيمال غادي تولي لا صوم اللي حسبناها دروك. اوتوماتيكمون لانديس تاع لا كولون دون لا صوم دي زيليمون اي ماكسيمال غادي دي جي. سي بون، هادي لوبيراسيون درناها باش نحوسو على لانديس دو لا كولون دون لا صوم دي زيليمون اي ماكسيمال. لا ميم اوبيراسيون نديروها على l'indice de la colonne dans la somme minimale. Copier, نديرو المين somme min. المينيموم وين تيتبدل somme min. المينيموم وين تيتبدل من يلقى اون صوم صغيرة عليه، من يلقى اون صوم صغيرة عليه دونك صوم المين غادي يدير لا صوم و لانديس تاع المين غادي يدي جي. سي بون، فرضنا بلي الماكسيموم هو لا بروميير كولون، نديرو الباركور تاع لا ماتريس، باركور تاع لي كولون اشاك فوا نلقاو اون صوم تاع كولون كبيرة دونك الماكسيموم يدي هذيك لا فالور و لانديس يدير له. اشاك فوا نلقو اون صوم تاع المين صغيرة، لا صوم اللي حسبناها صغيرة دونك لا صوم تاع المينيموم تدي ديك لا صوم و لانديس يدي هذه. سي بون، مي غادي نكملو هاد لا بوكل اوتوماتيكمون شا غادي يكون عندي لانديس تاع لا صوم ماكسيمال و لانديس دو لا صوم مينيمال. سي بون، نروحو باش نديرو بيرميتاسيون بيناتهم، نروحو نديرو ديريكتومون لابيل تاع بيرموتي كولون. بيرموتي كولون شنو نعطوها لا ماتريس، نعطوها لانديس دو لا بروميير كولون، لانديس تاع لا بروميير كولون راهي في انديس ماكس، l'indice de la deuxième colonne est l'indice min ونعطوها n. سي بون، هذا انديس ماتريس انديس زاوج باش نشوفو الا درنا سي فري درنا البيرميتاسيون اش نديرو لافيشاج. كوبيي paste for e هنا اش نديرو print f. وهنا باش اشاك فوا نقصر print f anti slash n. سي بون، سيف. دوك نفيريفو البروغرام تاعنا. كومبيلي. سي بون، اكزيكوتي. نومبر دو لين غادي نديرو له 2 لين كولون، غادي نديرو له 5 كولون. سي بون، 1 2 3 4 5. C'est bon, on est la première ligne, deuxième ligne, 6, 7, 8, 9, 10. La somme de la colonne هنا غيتعطينا 7 هنايا 9. Donc la somme des élèves de la colonne dans la somme minimale هي هذه 7، maximale هي 15. Donc غادي لنا permutation بين هذا وهذا. Entrée هاولا 5 جا هنايا و 10 جا هنا. لي زيليمون الاخرين راهم كيما راهم. باش تسقمو لافيشاج اش نديرو؟ هنا نديرو اسباس باش تخدم هنا نيشان. سيف، نعاودو نديرو كومبيلي.
غنديرو 2 lignes و 4 colonnes. La matrice 1 2 3 4 5 6 7 8. La dernière ligne, la dernière colonne est là. Première colonne est là. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Le programme تاعنا راه يتمشى 10 sur 10. Bon, هنايا كملنا مع l'exercice 2 تاع permutation. J'espère تكونوا فهمتوا la solution. إلا كانوا عندكم des exercices رسلوها maintenant. إلا كانوا عندكم des questions تاني حطوهم en commentaire باش نحلوهم ويستفادوا جميع les étudiants. شكرا جزيلا على حسن المتابعة. نلتقي في الإكزرسيس 3 إن شاء الله.